يبقى من الدنيا إلا يوم قدر الله ذلك اليوم حتى يلي هذا حديث حسن صحيح به قال حدثنا شارع قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال سمعت زيد الأعمي قال سمعت أبو الصديق النادي يحدث عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أنه قال رأينا أن يكون بعد نبينا حدثا وسألنا نبي الله صلى الله عليه وسلم فيقول إن في أمة المهدي يخرج يعيش 5 أو 7 أو 9 زيد الشاب قال قلنا وماذا قال سنين قال فيجيء إليه الرجل فيقول يا مالك أعطني قال فيعطي له في ثوبه ما استطاع أن يحفله هذا من غير وجه عن ابي سعيد عن النبي صلى الله